السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أهلا ومرحبا بكم في الجزء الثاني إن شاء الله من هذيك المراجعة العامة اللي تكلمنا عليها بعد ما تكلمنا على الجزء الأول في الفيديو الماضي. إذا اللي فاتوا البارتي الأولى راه غادي نخلي لكم اللين ديالها في الديسكريبسيون. حاولوا ما يمكن أنكم تشوفوا البارتي الأولى عاد دوزوا البارتي الثانية. Donc, commence par la pression et la pression atmosphérique. Donc l'année précédente, vous avez vu ce qu'on appelle la pression et la pression atmosphérique اللي هو الضغط ديال الغاز وكذلك الضغط الجوي. Comme définition, c'est quoi la pression généralement? Bien sûr, c'est une grandeur physique symbolisée par P. حتى هو ملي grandeur عنده واحد symbole عنده واحد la valeur عنده كذلك unité. Donc symbolisé par P représente quoi? La force exercée par les gaz sur tous les objets avec lesquels ils sont en contact. يعني هو واحد القوة. C'est une force. هاد القوة شكون اللي كيطبقها؟ كيطبقوا هادوك الغازات على هادوك الأجسام اللي كتقيسها من طبيعة الحال. مثلا الهواء، حنا كأجسام راه كيقيسنا الهواء كيطبق علينا واحد القوة. هذيك القوة كنسميها لا بريسيون اتموسفيريك. ولكن عموما إلا كان عندي غاز كذلك محجوز في عجلة أو نفاخة كذلك راه كيطبق واحد القوة على الجوانب ديال العجلة أو النفاخة. هذيك القوة راه هي الضغط بكل بساطة. Son unité dans le système international est le Pascal. يعني عنده واحد l'unité اشنو هي الباسكال est symbolisée par P. Et pour mesurer la pression d'un gaz enfermé, on utilise un appareil bien sûr. باش كنقيسو الضغط ديال واحد الغاز محجوز. مثلا بغينا نقيسو الضغط ديال الهواء اللي كاين داخل العجلة ديال السيارة. اشنو غندير؟ كنبرونشي واحد لاباراي كي سابيل لو مانومتر. هو هذا اللي كتشوفوه معايا هنايا. مجرد ما كنبرونشيه مع العجلة كيعطيني لا فالور ديال لا بريسيون. On a aussi la pression atmosphérique. Donc pour mesurer la pression atmosphérique on utilise un autre appareil. يعني واحد جهاز آخر كيختلف على المانومتر اللي كيتسمى بالبارومتر. وهذا نوع كذلك من الأنواع ديال لي بارومتر اللي كنخدموا بهم. D'accord. Et bien sûr au niveau de la mer يعني على سطح البحر راه البريسيون اتموسفيريك. La pression atmosphérique est d'environ combien? On a 1013 هكتوباسكال. يعني الضغط الجوي على المستوى ديال سطح البحر شحال القيمة ديالو؟ راه هي 1013 هكتوباسكال. هذا إشارة بأن الضغط كيتغير. البريسيون اتموسفيريك change selon quoi? selon l'altitude اللي هو الارتفاع. يعني إلا كنت على سطح البحر أو سطح الأرض كتكون تقريبا 1013. ولكن إذا طلعنا للأعلى على سطح الأرض la valeur diminue. 1013 كتبدا كتنقص. Et s'il vous plaît, comme remarque concernant les unités. Parmi les autres unités de la pression, on peut utiliser aussi من غير هاد الباسكال هادي. كاين بزاف ديال لي زونيتي احنا غادي نشوفهم هنايا. Premièrement, c'est l'hectopascal. الهكتوباسكال. الهكتوباسكال في علاقتها بالباسكال هي هذه اللي عندي هنا. دونك 1 هكتوباسكال ايكال 100 باسكال. يعني الا بغيتي تحول من لهكتوباسكال باسكال ما عليك الا تضرب في 100. دوزيامون سي لو بار. هاد البار واحد بار راه كتساوي لي هنا 100,000. دونك 1 بار ايكال 1000 باردون 100,000 باسكال كي ايكال اوسي 1000 هكتوباسكال. يعني بغيت نحول من الباسكال لهكتوباسكال هنايا هي نورمالمون من لهكتوباسكال باسكال كنضرب في 100. ولكن انا بغيت هنا العكس من الباسكال غنحول لهكتوباسكال يعني غنقسم على 100. الا بغيت نقسم على 100 غنحيد جوج ديال الاصفار وغتبقى ليا 1000 هكتوباسكال. Une autre unité, on a aussi l'atmosphère. L'atmosphère واحد اتموسفير كتساوي 1013 هكتوباسكال. يعني هي لا فالور اللي كاينه او نيفو د لا مير. يعني على سطح البحر راه عندي واحد اتموسفير او ميم طون راه هي 1013 هكتوباسكال.
qui est égal à aussi 101 300 باسكال، كتساوي لي كذلك 101300 باسكال. هادو اللي جبناها خدينا غير هاد ليكتو باسكال وحولناها لباسكال. من ليكتو باسكال قلنا كنضرب في 100، يعني غادي نزيد جوج ديال الاصفار ونحصل على هاد لا فالور qui est égal à aussi qui est égal à 76 سنتيمتر de mercure. هذه واحد لا فالور اللي عندها علاقة بواحد الجهاز كنقيسو به كذلك الضغط الجوي، وكنحاولوا ما امكن نشوفوا فين كيوصل داك الزئبق، حيت هاد اش جي كتعني الزئبق، وكنشوفوا المستوى الا وصل على 76 هذا كيعني بلي راه عندي واحد اتموسفير. الا فات 76 سنتيمتر كيعني بلي فات واحد اتموسفير، ولا كانت قل من 76 كتعني بلي راه باقي قل من واحد اتموسفير. المهم هذه كاضافه. On passe à la partie suivante. C'est bien sûr la relation entre la pression et le volume. كاين واحد العلاقة كتجمع ما بين الضغط والحجم. واخا شنو هي؟ Premièrement, lorsque le volume d'un gaz enfermé diminue. شنو كتعني هذه؟ Lorsque le volume d'un gaz enfermé diminue، يعني الحجم ديال واحد الغاز محجوز. ما معنى محجوز؟ يعني في عجلة أو نفاخة أو أي شيء نقدر نحجز فيه الغازات. ملي كينقص الفوليوم، مثلا انا عندي واحد النفاخه مملوءه بالهواء، غادي نحاول نضغط عليها من الجوانب ديالها باليدين ديالي، شنو غادي يوقع ليها؟ بطبيعه الحال غتقول لي تقدر تنفجر. اكوز دو كوا؟ اكوز دو لا بريسيون، يعني انفجرت بسبب الضغط. انا حاولت نضغط عليها يعني صغرت الحجم وبالتالي انفجرت. اذا هذا دليل ان الضغط ارتفع. هادشي اللي قالوا لي هنا. دونك لورسكو لو فوليوم دان غاز enfermé diminue, la pression augmente. فين ما كيصغر الحجم كيكبر الضغط. On dit que ce gaz est compressible. شنو كتعني compressible؟ يعني قابل للانضغاط، أي أن الحجم ديالو كيصغر والضغط ديالو كيرتفع من طبيعة. Deuxièmement, si l'inverse, lorsque le volume d'un gaz enfermé augmente، يعني إلا كبر الحجم راه البريسيون شنو كيوقع ليه؟ كيصغر. دونك لا بريسيون diminue. On dit que ce gaz est expansible، اللي هي العكس ديال compressible. يعني expansible يعني يتمدد، أي يزداد حجمه. Après la pression et la pression atmosphérique, c'est la relation entre les deux, c'est-à-dire la pression et le volume. On passe au modèle particulier de la matière. يعني واحد التمثيل مثلنا به المادة بصفة عامة، وشفنا المكونات ديالها مناش كتكون. Donc on a dit que la matière est constituée des particules très petites. يعني أن المادة أي مادة كيف ما كانت، سواء solide سواء liquide سواء gazeux، راه من طبيعة الحال كتكون من هاد لي بارتيكول كي سون تري بوتيت انفيزيبل، يعني ما كنقدروش نشوفوهم بعينينا الا استعملنا المجهر الالكتروني الي نو، اي انديفورمابل، يعني ما كتقدرش تبدل لا فورم ديالها. دونك سابيل كومون؟ سابيل موليكول. هادشي اللي تكلم عليه السنه الماضيه كيتسموا الجزيئات. دونك جينيرالمون لا ماتيير est constitué des molécules. Comme vous voyez ici, on a les trois états physiques. Donc on a les molécules à l'état solide, ici à l'état liquide et dernièrement à l'état gazeux. إذا كيفاش تيكونوا هذوك les molécules في l'état solide? Comme vous voyez ici, ils sont اورغانيزي. اذا اول حاجه غتقول لي راهما منظمين مقارنه مع ليطا ليكيد وليطا غازو. دونك ا ليطا سوليد لي موليكول سون فورتمون ليي، يعني مرتبطين مع بعضياتهم ومتسقين فيما بيناتهم.
أي ordonné يعني منظمين. Deuxièmement, à l'état liquide, comme vous voyez ici, les molécules sont واش كيبان لك منظمين؟ لا. واش مرتبطين بزاف مع بعضياتهم؟ لا كذلك. Donc on dit sont faiblement liés. يعني راهما قراب لبعضياتهم ولكن ما مرتبطينش بزاف، مرتبطين بشكل ضعيف. اي ديزوردوني يعني ما منتظمينش فيما بيناتهم. à l'état gazeux les molécules comme vous voyez ici اذا كيبانوا لكم متباعدين على بعضياتهم ومن طبيعة الحال ما منتظمينش. donc sont dispersés يعني متباعدة عن بعضها البعض. اي ديزوردوني بطبيعة الحال راه ما منظمينش. d'accord. La partie suivante concerne la température et la chaleur. Qu'est-ce que c'est que la température? Qu'est-ce que c'est que la chaleur? La température هي درجة الحرارة. La chaleur هي الحرارة. Donc il y a une différence entre les deux et en même temps il y a une relation entre les deux. Donc la température et la chaleur sont deux grandeurs distinctes. كيف ما قلنا راهما مختلفين ماشي بحال بحال ولكن كاين واحد الريلاسيون بيناتهم. داكشي علاش قلت distinct. Lorsque un corps reçoit de la chaleur يعني واحد الجسم اكتسب واحد الحرارة، اشنو كيوقع لدرجة الحرارة ديالو؟ غتقول لي درجة الحرارة غادا ترتفع. donc lorsqu'un corps reçoit de la chaleur sa température augmente. والعكس صحيح، ولا قبل ما ندوزو العكس نعطيكم واحد مثال. مثلا خديت مثلا الماء وسخنته، شنو غادي يوقع ليه؟ غترتفع ليه درجة الحرارة. بسبب باش ارتفعت درجة الحرارة حيت اكتسب واحد الطاقة وبالتالي ارتفعت درجة الحرارة ديالو. إلا خليت هذاك الماء اللي سخن واحد مدة بلا ما نبقى نسخنو يعني غادي يدوز واحد المدة غادي يبرد، غيرجع ليطا انيسيال ديالو. فين مشات ديك الطاقة؟ يعني تبادلها مع المحيط الخارجي أو الوسط الخارجي. كنقول بلي انه فقد واحد الطاقه وبالتالي لا طومبيراتور ديالو شنو وقع ليها؟ كتصغر او كتنخفض. دونك لوغسكان كور ساد يعني كيفقد الطاقه او الحراره، سا طومبيراتور ديمينو درجه الحراره ديالو تنخفض. اي s'il vous plaît qu'est-ce qu'on utilise pour mesurer la température؟ كيفاش اشنو الجهاز اللي كنخدموا به باش كنحسبوا ولا كنحدوا درجه الحراره؟ بطبيعه الحال كنستعملوا التhermomètre. donc pour mesurer la température d'un corps on utilise le thermomètre المحرار. وهذا اللي كتشوفوه هنايا. وبالنسبه للمحرار راه فيه انواع، كاين اللي كيحتوي على واحد السائل ديال الميركور اللي هو الزئبق، وكاين اللي كيكون فيه واحد السائل ديال الالكول. المهم après nous avons vu ce qu'on appelle les mélanges, les هما الخلائط. Donc on va voir qu'est-ce qu'un mélange comme définition et aussi les types de mélange. شفنا المفهوم ديال الميلونج شنو هو الخليط وكذلك الانواع ديال الخلائط. Donc premièrement un mélange comme définition est constitué de deux ou plusieurs constituants. يعني راه ما يمكنش لي نتكلم انا على واحد الخليط وانا ما عنديش على الاقل جوج ديال المواد مختلطه مع بعضها. ماشي مثلا ناخذ الماء نزيدو على كميه اخرى من الماء وغادي نقول راه عندي خليط، لا، حيت حافظت غير على ماده وحده، ولكن خاصني على الاقل جوج ديال المواد. مثلا الملح نخلطها مع الماء او السكر مع الماء، هذا كيتسمى خليط. Concernant les types, on a deux types de mélange. Premièrement, c'est le mélange homogène أو الخليط المتجانس. Qu'est-ce que c'est qu'un mélange homogène comme définition? C'est un mélange qu'on ne peut pas distinguer ses constituants à l'œil nu. يعني واحد الخليط اللي ما كنقدرش نفرق ما بين هذوك المكونات ديالو بالعين ديالي. Par exemple, comme vous voyez ici, on a un mélange de l'eau plus le sel. يعني الملح
زدتها على الماء وخلطت. واش كنقدر نميز الملح مازال على الماء؟ غتقول لي لا ما نقدرش، لان الملح ذابت من طبيعه الحال في الماء. كنقول بلي حصلت على خليط متجانس، ان ميلونج هوموجين. Deuxièmement, on a le mélange hétérogène, يعني الخليط غير المتجانس. C'est l'inverse ديال le mélange homogène. Donc, comme définition, c'est quoi? C'est un mélange qu'on peut distinguer ses constituants à l'œil nu. يعني هو واحد الخليط اللي كنقدر نفرق ما بين les constituants ديالو، ما بين المكونات ديالو. Comme vous voyez ici, on a l'eau et l'huile, bien sûr. Donc on peut distinguer l'huile de l'eau. يعني كنقدر نفرق ما بين الزيت والماء واخا مختلطين مع بعضياتهم. داكوغ؟ اذا كنقول عندي ميلونج hétérogène، خليط غير متجانس. Et s'il vous plaît, concernant les liquides, كنقول عليهم واحد لو مو هنايا كيف ما كتشوفوا، كنقول بلي ليكيد سون ميسيبل. اشنو كتعني ميسيبل؟ يعني قابل للامتزاج. بحال مثلا هنا الزيت مع الماء واش قابل للامتزاج؟ غتقول لي لا. دونك اون دي l'huile et l'eau ne sont pas miscibles. ولكن الا خديت مثلا الخل مع الماء، الا درت الخل في الماء كيمتزجوا مع بعضياتهم، كنقول الفينيغر et l'eau sont miscibles. دونك لي ليكيد كي سون ميسيبل اشنو كيعطيوني؟ كيعطيوني واحد الميلونج هوموجين. دائما السوائل اللي قابله للامتزاج فيما بيناتها راه كتعطيني خليط متجانس، ومن طبيعه الحال غيكون العكس صحيح. Nous avons vu aussi un mélange des gaz اللي هو l'air، الهواء راه واحد الخليط ديال لي غاز. دونك est un mélange homogène aussi، يعني واش الهواء اصلا حنا ما كنشوفوش وما يمكنش لينا نشوف لي كونستيتيون ديالو. دونك l'air est un mélange homogène متجانس. دون لي كونستيتيون سون، شنو هما المكونات ديال هاد الهواء؟ دونك on a premièrement le dioxygène، عنده واحد السامبول اللي هو O2، وغادي نشوفوا علاش كنديروا O2 ان شاء الله من بعد. qui représente 21% du volume d'air، يعني عندي واحد الحجم ديال الهواء شحال فيه ديال الديوكسيجين؟ راه غتكون عندي 21%. الدوزيام غاز والدوزيام كونستيتيون هو ديازوت اللي كيمثل لي واحد النسبه. دونك كي ريبريزونت كومبيان؟ اون ا 78% du volume d'air، 78% كيمثلها هاد الديازوت. اي اون ا اوسي دوطخ غاز، كاينين بزاف ديال الغازات الاخرى بحال مثلا بخار الماء، لا فابور دو. اون ا اوسي الميثان والايثان، حتى هما كاينين في الطبيعه، l'argon, néon, etc. Donc on a plusieurs gaz. On a aussi le dioxyde de carbone, le monoxyde de carbone, etc. ولكن كلهم هاد الغازات كتمثل واحد النسبة ضعيفة، presque combien? Presque 1%. D'accord? Et après nous avons vu ce qu'on appelle la dissolution dans l'eau. Dissolution هي الذوبان، كندوب واحد المادة فاش؟ في الماء. Vous allez me dire, qu'est-ce que c'est que la dissolution comme définition? Tout simplement, la dissolution d'une substance dans un liquide، يعني كندوب واحد المادة في سائل، هذيك المادة اللي كندوبها كتسمى لو سوليتي. احنا قريناها بالعربية قلنا المذاب في الابتدائي، سميناه دابا لو سوليتي. هذاك لو ليكيد اللي كندوب فيه ديك سبستانس كيتسمى ان سولفون، يعني مذيب. دونك جينيرالمون اون ا ان سوليتي اي ان سولفون، مذاب ومذيب، دون ان ميلونج ابلي سوليوشن. دونك هاد لا ديسوليسيون اللي هي واحد العمليه اللي كنقوم بها راه كنحصل على واحد المحلول اللي كنقول فرنسيه اون سوليوشن. Par exemple, l'eau plus le sel. خديت الماء ودوبت فيه الملح، راه غادي نحصل على
واحد الخليط. هذاك الخليط غنسميه محلول ديال الملح. فينا هو السوليتي يعني المذاب، غتقول لي هو الملح. وفينا هو السولفون هو الماء. داكوغ. اذا هنايا شي حاجه بسيطه عاديه جدا. Une solution est dite aqueuse si le solvant utilisé est l'eau. يعني ملي كنستعمل السولفون هو الماء، حيت نقدر ندير اي سائل نقدر ندوب فيه شي ماده اخرى، ولكن ملي كناخذ الماء كوم سولفون هنا كنقول بلي هذيك لا سوليوشن سي اون سوليوشن اكوز، محلول مائي. الاولى قلنا غير محلول، والثانيه كتسمى محلول مائي. علاش؟ حيت هذاك المذيب اللي خدمنا به هو الماء. Donc nous avons vu les mélanges et aussi les types de mélanges et comment peut-on préparer un mélange. Mais on va voir aussi comment peut-on séparer les constituants d'un mélange. حيت سهل انني نبريباري واحد الميلونج، ناخذ ماده ندوبها في شي سائل او لا بكل بساطه نخلط جوج ديال المواد. ولكن واش سهله انني نفصل جوج ديال المواد ونردهم للاصل ديالهم؟ شويه غتكون صعيبه، ولكن شفنا تقنيات. Donc nous avons vu quelques techniques de séparation des constituants d'un mélange, soit homogène, soit hétérogène. Premièrement, nous avons vu la technique de la décontation. شنو هي الديكونتاسيون؟ Comme définition, c'est une technique qui permet de séparer certains constituants d'un mélange hétérogène. هاد العملية كتوصل ليا لي كونستيتيون ديال واحد الخليط غير متجانس. مثلا كما كتشوفوا معايا هنايا عندنا واحد الخليط ديال الماء مع التراب مثلا. اول حاجه اللي تقدر تفكر فيها قال لي هنا اون لاس روبوزي لو ميلونج، يعني كنخليه حتى يهبط هذوك الاجسام الصلبه للاسفل ويبقى السائل في الاعلى. نتوما كتشوفوا هنايا من بعد واحد المده كيبان ليا بلي هذوك الاجسام الصلبه افترقت على السوائل، ومن بعد كندير واحد الفصل ديال السائل عن الاجسام الصلبه بكل بساطه. دونك اون اوبتيان ان ليكيد ديكونتي، كنحصل على واحد السائل بوحدو. الاجسام الصلبه كتبقى في قعر الاناء، ولكن ما كنفصلش هاد المكونات بشكل كلي، يعني كتبقى واحد النسبه ديال السائل مع الاجسام الصلبه وواحد النسبه ديال الاجسام الصلبه مع السائل. هنايا نفس الشيء، عندي واحد الميلونج هيتيروجين هانتوما كتشوفوا غير متجانس، الزيت مع الماء. باش نفصلهم كنستعمل هاد لومبول اديكونتي، كيكون فيها واحد الغوبيني هنايا، وكنحاول نفتح الغوبيني حتى كينزل السائل الاول، كنسد وكنحيد كذلك هذاك البشار، كندير واحد البشار ثاني وكنزل السائل الثاني. كنقوم هنايا هذيك السيباراسيون دو سو تيب دو ميلونج كما كتشوفوا معايا في هذا المثال. وبسيطه هذه العمليه عاديه. لا ديكونتاسيون جي، التصفيق بالعربيه. Deuxièmement, on a la filtration. الفلتراسيون يعني بحال اللي كنفلتري شي حاجه جايه من الترشيح. العمليه بالعربيه كتسمى الترشيح. Donc c'est une technique qui permet de séparer certains constituants solides d'un mélange hétérogène et d'obtenir un mélange homogène. هذه مثلا بغيت انا هذاك السائل اللي حصلت عليه في هذيك لوبيراسيون الاولى ولا ديك التكنيك الاولى ديال ديكونطاسيون، هذاك السائل اللي قلت لكم كتبقى فيه واحد النسبه ديال الاجسام الصلبه، بغيت نحيد هذيك الاجسام الصلبه بشكل كلي. شنو غندير؟ غندير الفلتراسيون. الفلتراسيون كيف ما كتشوفوا معايا هنا كنعتمد فيها على واحد الفلتر، واحد البابيي فلتر، واحد الورق كيسمح بمرور السوائل وما كيسمحش بمرور الاجسام الصلبه ولو دقيقه. اذا كناخذ الخليط اللي عندي ها هو السائل وفيه واحد الكميه قليله ديال الاجسام الصلبه،
وكنقوم بالافراغ ديالو كذلك فوق هاد الورق ديال الترشيح. وكنلاحظ باللي هذاك السائل كينزل من طبيعة الحال نقي، ما كيبقاوش فيه هذوك الشوائب كيف ما كنقول. طيب، اذا هذه هي لا تكنيك دو لا فلتراسيون.